كلمه لو قالها لي اي بزنس اونر او كلاينت مش هشتغل معاه لو هيدفع لي مليون جنيه على الاكونت، وهي ان هو يقول لك مثلا كل اللي جم اشتغلوا قبلك على الاكونت ده وحشين او ما بيفهموش او شغلهم ما كانش كويس. يعني حصل معايا مؤخرا لسه اول امبارح كنت في انترفيو شركه بقدم عليها، شركه سعوديه. دخلت مع الاتش ار وباست الانترفيو كل حاجه، وحددوا انترفيو مع السي او او الاونر بتاع الشركه ودخلت معاه. اول حاجه قالها لي بيقول لي كل اللي جم يعني في قبلك 15 واحد ماركتير او ميديا باير جم اشتغلوا على الاكونت وشغلهم كان وحش ما بيعرفوش يشتغلوا. فانا عايزك تدرس الوضع وتقول لي ايه افضل حاجه ممكن نعملها، لان ال 15 اللي فاتوا دول فشلوا. فطبعا انا يعني قفلت الانترفيو معاه سريعا، وبعدين بعت للاتش ار قلت لها بعتذر لك مش هقدر اكمل في الهايرنج بروسيس دي. ليه بقى؟ لان احنا يعني شغلنا بيكون مجهود مشترك ما بين البيزنس اونر او الكلاينت وبين الماركتر اللي هيشتغل على الاكونت ده. فهو مش يعني لما البيزنس اونر او الكلاينت بيشيل ريسبونسبيلتي من عليه بشكل كامل ويحطها على الماركتير اللي هيشتغل او الميديا باير اللي هيمسك الاكونت ده، فبيكون في حاجه مقلقه كده. خلاص يعني انت بتقول لي انا مش هعمل الجزء اللي عليا وانت مطلوب منك تطلع بالبراند بتاعي السما. فالنوعيه دي من الكلاينتس بتكون متعبه جدا في الشغل، مش بتكون فاهمه طريقه شغلنا، ومش بتديك اللي انت عايزه او مش بتديك اللي ينجح البروجكت اللي انت شغال عليه، فبالتالي انت مش بتعرف تحقق ريزولتس كويسه، وهو يعني برضه مش بيوصل له نتائج كويسه بسبب شغلك مثلا او بسبب ان انت ما حققتلوش نتائج كويسه، فهو شايف ان هو صرف فلوس على الارض. فده يعني سيتويشن خسران من الناحيتين. فالافضل ان انت ما تشتغلش مع نوعيه الكلاينتس دي نهائي. اي كلاينت تشتغل معاه يقول لك كل اللي قبلك ما بيفهموش، رن